تريد؟ عسير على خاصة المتابعين. عصيرتين اريد. عصيرتين تمتيني على خاصة المتابعين يابا. العتاب يابا عسير مو. عسير محمد تيبي يابا. عسير مو. عسير حبيبي ابو علي الغالي. غالي تحية خاصة محمد تيبي يابا. ساعدوه جماعة الموز. السلام عليكم. اليوم الفيديو بسوق مريدي، لا تنسونا بال like والاشتراك، ربي يحفظ الجميع. سوق مريدي في بغداد. تعال هناطه، تعال هناطه. اتمنى لكم مشاهده ممتعة، لا تنسونا بال like والاشتراك قناة محمد TV. بلابل وحشيات يا معلاوي بالبلابل، الواحد على 8000. بلابل وحشيات الواحد على 8000. حتى هذا المصبوغ الواحد على 8000. الواحد ب 30,000. بلابل مخاليف الواحد على 30,000 ذيل كامل. الواحد على 30,000. الزوج على 15,000. حب الزوج على 15,000 يا ابو فاطمة الغالي. حبيبي. السلام ورحمة الله حبيب قلبي. الزوج على 15,000. هذني مزاويج ايضا ب 15,000. حبيب قلبي. راتب نور. شنو السعر؟ ها عمره 40. هاي ب 40,000. اي اي. هاي سعرها 40,000. أليفة يا مخلفة. أليفة مخلفة سعرها 40,000. الواحد على 15,000. كناريات مخاليف الواحد على 15,000. الواحد على 15,000. وهذا البندوق سعره 50. هو قفصه ب 50,000 هذا البندوق. طار البندوق. حسون الموزمبيقي ب 60,000 هو قفصه. تكفحل على التغريد سعره 60,000. حسون موزمبيقي. بلابل الصويره تك على 20,000. ربي يرزقك حبيبي. بلابل الصويره تك على 20,000. شلونك حبيب قلبي؟ ليش تك؟ على 20. تك على 20,000. بلابل صغار اليفات تك على 20,000. يم اخونا الطيب ابو بنين ربي يرزقه. هذا سعره 100,000. هو وقفصه 100,000. بلبل اليف وكلش حلو سعره 100,000. هذا سعره 100,000. بلبل اليف وكلش حلو. هذني الواحد على 75. الافه وتغريد. الواحد على 75,000. الافه وتغريد. اثنين هنا في حله ذني. هذا ب 75,000 ايضا. بلابل الافه وتغريد يم اخونا الطيب ابو محمد ربي يحفظه سوق مريدي. هذا ايضا ب 75,000. هي المطرز هذا يسموه. هي المطرز هذا يسموه. كلش حلو. هذا الموزمبيقي ب 50,000. سعره 50,000 هو القفص. كناري موزمبيقي او الحسون الموزمبيقي سعره 50,000. الحسون الواحد على 25,000 والكناريات ايضا الواحد على 25,000. تك على 25. هذا سعره 35,000 بدون قفص. ما طلعت. اليف قفص هذا 35,000 بدون قفص هذا. هذا سعره 75,000. بلبل طور. وهذا النلالافه على 75؟ على 75. اي بلبل على 75,000. علاقة وتغريد. اي بلبل على 75,000 فوق قفاص. كاسكو تايلندي هذا 250,000 وحشي. كاسكو تايلندي وحشي 250,000. هذا سعره 250,000. شلون سعره حبي هذا؟ هذا ب 50. هذا سعره 50,000. الاف فوق. كوكتيل اليف سعره 50,000. ما صرف بعد هو نهاية 19. هو ياهو. شلون سعره هذا؟ محمد 125. هذا 125,000. هندي. درة هندي بعده مخلف صغير. 125,000. 125,000. يم مصطفى الورد. تدوي قلبك ابو جاسم الذهب. شلونك حبيب قلبي؟ شلونك اخبارك؟ الله يسلمك. اليوم طيور الحب الحلوات على ايش قد؟ استاذي الزوج 25,000. زوج على 25,000. شكريات شكريات وتركيبات. امهات كبار دني. طور. والعاديات؟ عادي على 12,000. زوج على 12,000. بزيتوني مو عادي يعني. زوج على 12,000 من طيور الحب. كوكتيل هاي ب 30,000. هاي سعرها 30,000. انتاج عراقي مال تبزير هاي. ملكيات عسلي. هذا الزوج ب 60,000. زوج على 60,000. حمام ملكي عسلي. زوج على 60,000. ولا فناجز؟ فناجز الزوج ب 10. زوج على 10,000. وهذا جامبو. وياهم خالد. ربي يرزقك. يرزق الجميع ان شاء الله. عودتك 25. ذاك على 25,000. بلبل شامي. بلبل شامي هذا السوري. هذا السنغالي. نعم. 75,000. السنغالي سعره 75,000. طير راكد وحلو. تكفحل؟ تكفحل هذا السنغالي 75,000. راكد وليف. هذا ب 30,000. مينا مخلفه. هاي سعرها 30,000. شلون سعره هذا؟ هذا 45. منورين شباب. هذا سعره 45,000. شلونك حبيب قلبي؟ شلون صحتك؟ شلون سعره هذا؟ 100,000. هذا سعره 100,000. هو قفصه؟ هو قفصه. مع القفص 100,000. على 65. زوج على 65,000. طيور حب انجليزيات. مايات كبار. الزوج على 65,000. على 65. ورد بعد عندك. ربي يرزقك حبيبي. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. زوج على 25,000. دجاجات عربيات. بياضات. زوج على 25,000. حلال ابو عباس. ربي يرزقكم ان شاء الله حبيبي. هاي الدجاجة ب 20. الدجاجة ب 20. والديك ب 15. هذا الديك ورد الباقله كلش حلو. ضرب هراسي. ليش هذا المخلف؟ 20. هذا سعره 20,000. نعناعي. سعره 20,000 هذا. هذني شلون سعرهم؟ 25. هذني ب 25. ديك دجاجه عربيات ب 25,000. هاي الدجاجة يا هاي ب 20. هذني اثنينهم ب 15,000. منورين شباب ربي يحفظكم. شلون الاخبار؟ اخونا مصطفى الذهب رقم تليفونه موجود. عيني على ايش قد ذني؟ على 10. تك على 10. تك على 10,000. زوج ب20. ديوتشو ودجاجات. يما اخونا الطيب مصطفى. زوج على 20,000. هاي شلون سعر هالدجاجة كاركة؟ هاي كاركة بيش؟ 20. هاي ب20 دجاجة كاركة. ولا أرانب؟ أرانب الزوج 8. الأرانب الزوج ب8. والبشة هاي بيش مصطفى؟ هاي ب5000. بشة ب5000، الأرانب الزوج ب8، والدجاجة ب20,000. دجاجة كاركة عربية هاي. ب20. الاثنيناتن ب20. هذا خوش ديك حراتي. شلون سعره هذا؟ هذا 30 الواحد. هذا ب30. اي 30. هذا وحده ب30. اي وذني ب20 اثنيناتن. اي. ليش الزوج؟ زوج على 25,000. ربي يرزقك حبيب قلبي. دجاجات بياضات. بيت ذني حبيبي. هذني ب25,000. هذني ب15,000. بشار زوج هنا 15,000. بيت ذني حبيبي. ذني ب25. هذني ب25,000. بيهم مجال. 25,000 وبيهم مجال. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة محمد تي. بش مصري الزوج على 20,000. بشات مصريات الزوج على 20,000. على ايش قد حبيبي؟ الزوج ب10 وبيهم مجال. الزوج على 10,000 وبيهم مجال. والارانب؟ الارانب على 5 الواحد. الارانب الزوج ب10، الواحد على 5. وهذني الفروجات الزوج على 10 بيهم مجال. بيت ذني البشات. هذني زوج هنا 15 نثيه وفحل وبيهم مجال. ديك والدجاجه ذني ب20. زوج على 4000 ذني. كتكوت الايراني الزوج على 4000. زوج على 4000. زوج على 4000. بيت ذني. بيت ذني. ذني ب25. نثاية اثنيناتن حوامل. ارانب ذني اثنينهن نثاية حوامل. 25,000. زوج على 2000 ذني البشات. بشات الزوج على 2000. بشات صغار زوج على 2000. ليش هاي الدجاجة هي وفراخها؟ الدجاجة هي وفراخها 30 وياها 5. والبشات؟ بشات الزوج على 6. بشات الزوج على 6 والدجاجة هي وفراخها ب30. وراها 5 فراخ كبار. 5 فراخ. ربي يرزقك. شلونك ابو زينب حبيبي؟ شلون اخبارك؟ بيت ذني؟ هذا 35 وبيها مجال. هذني ب35. دجاجه بياضه وديك نظيف. هذني ب35,000 وبيهم مجال. دجاجه نظيفة صاحية. 35. 35. هذا ب35,000. خادم لك انا حبيبي. هذا ب35,000 وبي مجال. جاسم ب30 وبيها مجال. هاي ب30,000 وبيها مجال. لا محمد حلوة بياضه. هاي سعرها 30,000 وبيها مجال. لا يعرف. حبيبي الغالي شلون سعر هاي؟ 25,000 دجاجه كاركه يم اخونا الغالي ابو زينب. الله يوديك. ربي يحفظك ابو زينب حبيبي. اختها الثانية هاي هم عندك؟ الوحدة على 25,000، هذني ب 18,000، الواحد ب9. ديوت نظيفات، ديوت عربيات. على 9 هاي البقية. تك على 9 هاي الديوتشة. هاي تك على 9. هذني زوج 25. هذني ب 25 الكبار. والله بلاش. هذني ب 25. بس ب7.5. هاي سعرها 7,000. شلونك يا غالي؟ مشتاقي لك، ربي يحفظك حبيب قلبي. حيدر البيضاني ورقم تليفونه موجود. زوج على 50. زوج على 50. نبيع نهاية ب 40 زوج. نهايتهن على 40. كلهن نثاية ذني العدد 5. اللي في سيفس والديك الرومي. العدد 5 ذني. دجاجات افغانيات ذني يسموهن. امهات لحية. الدجاج الافغاني ابو لحية. بيت زوجهن ذني؟ هذني ب 25,000. هذني ب 25,000. نورين شباب. انا دجاجه وديك عربيات. هذني ب 25,000 ديك دجاجه عربيات. كالعادة يم حيدر البيضاني. خادم من هما؟ يجي طرف محمد تيفي السهل. معدل انت حبيبي حيدر البيضاني اخويا. معدل حبيبي. 7,000 دينار. تك على 7؟ نعم. تك على 7 ذني. زوجهن 14. الواحد على 7 ذني. كلش حلوات. منورين عمو. تك على ايش قد؟ على 10 بس هذا 15. هذا الديك الكبير ب 15 والصغار تك على 10. هذني زوجهن 15؟ هذني اثنينهن 15. بشات الزوج ب 20؟ ولكن بشات الوسط على 5 الزوج. هذني الزوج ب 20. هذني كبار وذني هذني الزوج على 5 والبراهمه. البراهمه الزوج 45. البراهمه الزوج 45. بيت ذني بطوط 40 زوج. زوج ب 40,000. شنو؟ لا ما شفت والله شفته شلون؟ شفته انا عارفه من مثل وجهه. 40 بطاطا انا بجاسم زوج ب 40. هالنثيه وفحل ذني؟ اثنين نثايه وفحل واحد. اثنين نثايه وفحل. ربي يرزقك حبيب قلبي. هذا بجاسم. زوج ب 40,000. وهاي دجاجة المصلحة وهي هاي الديك بيش؟ 15. هذن اثنينهم ب 15 ديك ودجاجة. وهذا الديك العربي 15. هذا واحد ب 15 وهذا 17. هذا ب 17. بيش البيضة؟ 500. سعر البيضة 500 دينار. ومال 2000. سعر بيض الديك الرومي او الفسيفس الوحدة على 2000. زوج على 5000. هذا البيض مالتهن. طائر السمان امايات، زوج على 5000 وهذا البيض مالته. ذني؟ كلهن 6000. العدد 3 ب 6000 ذني. بيد ذني صديقي. 5؟ 2 هن ب5 ذني التور. هذا شلون سعره؟ هذا ب3. هذا سعره 3000. هذني زوجهن 10000 عنابر سرة. زوجهن 10000. هذني ب 4000. ذني ب 4000. وذني التك ب 2000. الزوج بثلاثة. هذني الزوج بثلاثة. شلون سعرها؟ هاي 3000. هاي سعرها 3000. وذني؟ ذكي شنو 15000. ايش قد عددهم؟ 11. هذني ب 15000 العدد 11. رايح رايح. منورين غوالي، الله يحفظكم. شلون الصحة؟ الله يخليك. هذني ب 8000 الزواجل. ولدي يسلم عليك. منورين حبايب قلبي، ربي يحفظكم على راسي. حبيب قلبي تامر عمر، انت والطيبين. انا حسن الملكي. هذني ب 8000 يم هشام الملكي الغالي. عبد اشكرك. انواع الحمام الجميل، وهذا اخونا ومتابعنا تعبناه. عيني هشام. الارافل على ايش قد؟ الارافل ب 12 الزوج وعندنا ب 10. الارافل الزوج على 12 وعلى 10، والتور؟ التور 8 زوج. تور الزوج ب 8، والهنداوي؟ الهنداوي ب 15. الهنداوي ب 15. اهلا وسهلا، هذا المطوردات لشعبنا. ليش؟ لا فعل المطعم. ليش هذا الاشعل هشام؟ هاي شعله بس 25. زواج ب 8؟ اي 8 زواج. زواج والتور؟ الزواج ب 10. ربي يرزقك حبيبي. تور الزوج ب 10، الزواج ب 8، وهاي الشعلة باسود 25. اني زوج على 10000. زوج على 10 ذني طواير وفحل. ارافل حلوات. طلع الرزق، طلع الرزق صلوات، طلع. طلع. هذا التك على 2000، زوج ب4. فيهن زوج زواج البيض وثلاثة رزازي. هذني ب4. هذني ب4. ايه. زوج هنا 4000. 4000. وهذني حبيب قلبي؟ تك على 7. تور تك على 7، ذني ب 14 امهات عيون السود. وهاي شلون سعرها؟ هاي ب5. هاي ب5، وهاي؟ هاي ب3. هاي ب3. ربي يرزقك حبيبي. تك ب4، الزوج ب8. تريدوهم بيعه وحده، تريدون تلقطون منهن. تك ب4، الزوج ب8. بصاروه. بصاروه ذني. يطيرن عندك؟ على المطيار ذني. لوتو لعب ذني يسموهن. تور صغار ذني بيعه وحده، الزوج على 9000. تور صغار بيعه وحده، الزوج على 9000. بيع الزوج ذني؟ هذني على 7، طايره وفحل ذني. الزوج على 7؟ اي هاي العتبة هي وفحلها ب7. عاشت ايدك. رحم الله والديك. هذا فحلها. هذني ب7 وذني ب7. وذني التور؟ تور على 5 الزوج، ذني على 5. زوج على 5 ذني. هلا وحبيبي حياك الله. ذني زواجل. وذني زواجل على 6 زوج. زوج على 6000. 4 مراقيم. مراقيم ذني. لك ب3. لا ما تبع. هذني ب 10000 الزواجل. زوجهن 10000. تك ب 3000 ذني الحمر. تك على 3000. تك على 3000. زوج على 10000. بصاروه ذني؟ بصاروه زوج على 10000. لوت؟ زوج على 10000. تك ب3، الزوج ب6. تك ب3، الزوج ب6 ذني. تك ب3، الزوج ب6. بيت ذني؟ 25. هذني ب 25000. الهنداويات ذني ب 25000. ذني ب 25000. وذني الصفر حبيبي على 50. اي زوج 50؟ اي زوج على 50,000. ذني صفر زوج على 50,000. زوج على 50,000. زوج على 12,000. طيور حب يم اخونا الطيب عماد، وبيهم مجال مو سعر نهائي. زوج على 12,000. الوان حلوة هاي طيور الحب. حبيبي عماد ربي يرزقك. عيني هاي الفناجز زوج على 8000. فناجز عاديات الزوج على 8000. على 8، زوج على 8000. فناجز عاديات ومايات يم اخونا الطيب عماد، سوق مريدي. على شقد الحمام الملكي؟ زوج على 35,000. حمام ملكي زوج على 35,000. هذا الحمام الملكي زوج على 35,000. حمام ملكي زوج على 35,000. حمام ملكي. هذني الزوج على 450,000. حمام ملكي من النوادر مشجر، مايات كبار. الزوج على 450,000. بيت ذني حبيبي؟ هذني 250,000. مال تبزير، درة هندي نثي وفحل، الجناح مالتهن النسل. الزوج على 8000. هاي الفناجز. زوج على 40,000 وبيهم مجال. هاي الغنادير كلهن مايات كبار، مايات كبار ذني، انتاج عراقي مو استيراد. زوج على 40,000 وبيهم مجال. زوج على 35,000. طيور حب شكريات، شكريات مسبعات ذني. زوج على 35,000. زوج على 35,000. طيور حب شكريات. هذا سعره 25,000. ديك اسباني سعره 25,000. ديك اسباني بلتن احمر، حتى لونه احمر. زوج على 50. 54,000. هذا قلنا خليه يطيح لنا. لا يا بدير بالك على الطيبين يا معود. وين اخونا الطيب؟ ابو علي الغالي ما رخصك. ويا صنف. دير بالك علي، وانت ذهب بعد ما تقصر ان شاء الله حبيبي. ايش قد تطيح لي؟ زوج على 50,000. لا هي طير طير طير. هذني ب 45,000. هذا الفحل وهاي النثيه. حلو. هذني ب 12,000. طيور حب هولنديات ومعات عيون حمر. هذني ب 12,000. بيت ذني؟ هذني ب 25,000. طيور حب شكريات مسبعات. بيت ذني على 12. هذني ب 12,000. جو السوق. ربي يرزقكم غوالي. إلى هنا نصل إلى نهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو لا تنسونا بال like والاشتراك. ربي يحفظ الجميع. محمد ديبي يابا صفحته بالفيس.